عليكم، تحياتي، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. تحية للمغاربة اينما كنتم، داخل وخارج ارض الوطن. اللي نطولوه نقصروه. بغيت نهضر في واحد الموضوع اللي تار الحفيظه ديالي، اللي تار الاشمئزاز ديالي. يومين وانا كنشوفو كنقول، كنتردد، كنقول واش نهضر ولا واش ما نهضرش، واش كذا، حيت ماشي التخصص ديالي. ولكن بما انني امازيغي، بما انني شي حوايج ما عجبونيش، فما يمكنش ما نهضرش، والساكت عن الحق شيطان اخرس. الموضوع ديال الياس المالكي والاعتقال ديال الياس المالكي. وانا ما كنهضرش في هذا الفيديو هذا في اطار ان الياس المالكي صاحبي او ولد المدينة اللي كبرت ولا انا كنهضر كامازيغي ابا عن جد، وهذا الموضوع عنده علاقة بالامازيغ وكذا وهذه. ولكن ما كنظنش ان المسالة عندها علاقة بجوج دقائق اللي هضر فيها على الامازيغ، او لا طنز او لا ضحك او لا قال نكتة ولا لا. لا، الموضوع كبير، الموضوع تصفية حسابات. الموضوع وما فيه هو انه عندنا واحد الحساب مع واحد السيد، فخاصنا نتسناوه الوقيته لا يغلط. هضر 9 السوايع في واحد stream، 9 السوايع عباد الله ولا 10 ديال السوايع، غلط في دقيقة غنشدو غنكبروا الموضوع، غنساليو ال carrière ديالو، غنصيفطوه للحبس. 9 السوايع والغلط وارد. كتلقى بنادم كيدير خطاب مكتوب مقاد كذا في 10 دقائق وكيغلط، فما بالك في 9 السوايع او لا في 10 السوايع ديال واحد الانسان اللي ال concept ديالو طنز الضحك. عبدو ربي طلع عليه ما هي مرة ما هي جوج، وقال شي حوايج اللي نقدر الانسان يوصل معاه المحاكم، ولكن لا، انا واخدو على اساس انه concept ديالو كيضحك. اي نعم، حتى واحد ما غيتفق مع المعيور، حتى واحد ما يتفق مع السبان، حتى واحد كذا هادي، ولكن انسان راه بشوية بشوية غادي وكينقي، غادي وكيطور راسو، وصل للموضوع ديال ال piqué العالمية. المغرب غيمثل المغرب في واحد l'événement عالمي عالمي، اييه، الاول في stream في عربيا، من الاوائل الثلاثة الاولين في العالم في stream في كيك وفي مواقع ديال التواصل الاجتماعي. انسان اللي خربق القاعدة ديال الارقام والقاعدة ديال ال buzz في العالم. منين؟ من واحد البلاصة، من السطح، من جديده، بكل بساطه، بكل كذا. ناضوا لتصفيه حسابات، شدوه من الموضوع ديال الامازيغ. انا رسالة لهذه الجمعية اللي دعاتو، بما انني امازيغي وانتم كتدافعوا على الامازيغ، واش هذا هو الدفاع عن الامازيغ في نكته؟ واش الامازيغ دخلنا عليك بالله محتاجين اللي يدافع عليهم في نكته؟ الامازيغ محتاجين اللي يدافع عليهم في الجبال، الامازيغ محتاجين اللي يهضر عليهم على البرد والعذاب اللي كيعيشوا في الجبال وما عندهمش ابسط ظروف العيش. الامازيغ محتاجين يهضروا على المدارس اللي ما كاينش عندهم في الجبال، مدرسه 20 كيلومتر كيمشيو الدراري حفيانين باش يوصلوا ليها، خاصو يخرج مع 5 ديال الصباح ولا 4 ديال الصباح. الامازيغ خاصك تهضر لهم على الماء اللي ما عندهمش، خاصو يضرب 15 كيلومتر باش يجيب الماء. الامازيغ خاصك تهضر لهم على الضوء اللي ما واصلهمش. الا كنعرفكم جمعية كتدافع على الامازيغ، تمشي تحرج ليا رؤساء الجماعات، فين كتمشي الميزانية ديال الجماعات اللي كاينين في الجبال؟ فين هما الطرقان؟ هادشي اللي خاصك الا بغيتي تدافع على الامازيغ، تدافع عليهم في الحاجة الصحيحه، ماشي في الخوى الخاوي، في الطنز. يا ما فنانة ضحكوا في التلفازه المغربية على الامازيغ، وما كاين حتى شي واحد هضر في التلفازه العمومية اللي كتاخذ الدعم ديال الشعب وكدوز لينا داك الطنز وداك الضحك على الامازيغ. يا ما كانوا نكات كيضحكوا على العروبي، كيضحكوا على البركاني، كيضحكوا على الامازيغي. اين كنتم في ديك الوقيته؟ ضرباتكم النفس دابا حيت محركاكم واحد الجريده، ضرباتكم النفس دابا زعما على دقيقة ديال الطنز ديالو وكبرتوا الموضوع وكذا وهادي، وكنراسلو piqué وكنراسلو كذا. هادشي كله غير باش في الاخر يقول اعتذار ويطيح الودينات ويجي عندك القناة ويدير معاهم interview. قناة اللي ما كتمثلناش حنا كمغاربه، قناة اللي مشات وصلت لواحد ال niveau ديال الشوهه ديال السمعة ديال المغاربه، ولا كلشي كيتحابنا حماق بحال دوك الشخصيات اللي كيجيبوا psychopathe ويعطيوه ميكرو عباد الله ساعة المكانة ولا ساعة ونص، مطايف مع واحد اخر، وداك الشيء واحد الميوعه وشي عناوين مستفزة وكذا. قناة اللي كتاخذ الدعم ديال الدوله، قناة اللي كتسمي راسها قناة ديال الشعب، اللي مختصة لينا غير في الاخبار ديال الفراش. هذا ما عنده مشكل مع هذا في الفراش، هذا لقى مرته في ال site ديال الاباحي، هذا كذا هذا. واش هادو هما المواضيع اللي محتاجينها؟ انا اللي كنعرف قناة اخبارية خاصها تمشي تقلب ليا في الدواسه الكبار، تدخل ليا البرلمان، تدخل ليا عند وزارة، تحرجهم، تشوف ليا الميزانيات فين كيمشيو الناس اللي عندهم les comptes bancaires في سويسرا، تمشي تهضر ليا على المواضيع اللي كتهم الشعب، دير micro-trottoir، تشوف الناس اللي كتعاني من غلاء اسعار، تمشي تشوف الديور الناس اللي كاريه ب 2000 درهم ولا ب 1500 درهم بيت وهو كيشد 1000 درهم في الشهر، كي كيدير ليها. الناس اللي ما خداماش، تمشي تشوف ليا الناس ديال البطاله. عطا الله les concepts. كتجيبوا هبل وكتستقبلوا هبل وكتطلعوهم وكتخلقوا منهم نجوم، حتى ولا العالم العربي كله كيتحابنا راه حنا هما هادوك، بدون ذكر الاسماء. علاش كنبقاو نديرو بحال هكا؟ علاش كنهرسوا les jeunes؟ علاش كنبقاو نبشوا في الدواسه ديال les jeunes وكنخليو الامور المهمه؟ شحال هادي كنتي كتقرا جريدة ورقيه، ضروري دي واحد خمسة د المعلومات ولا ستة على الاقل تستافد منهم كمواطن. دابا كتبغيتي تقرا جريدة الكترونية تحشم، باك ما خاصش يكون حداك بدوك les miniatures وبدوك العناوين وبديك الطريقة اللي كيهضر بها بنادم عاطينو ميكرو، عباد الله. وفي الاخر نكبروا الموضوع وتجي جمعية كتمثل الامازيغ وكتمثلني انا كامازيغي تدافع عليا انا في نكتة اولا في طنز. راه هو كيقول لك انا هبيل، انا طالقها، انا هبيل غا كذا. حنا ديما عزيز علينا التهراس، نهرسوا الانسان ونهرسوا كذا. ما تهضروا ليا في مواضيع، هضروا ليا في مواضيع كبيرة. امازيغ راه عندهم شي معاناة اللي كيعانيو منها في الجبال، ماشي الامازيغ، امازيغ والناس ديال الجباله وكذا وريافه اللي كيعيشوا في المناطق النائية، عندهم مشاكل كبيرة على هادشي، كبيرة على الياس المالكي، وكبيره على النكات، وكبيره على جملة، كبيرة على جملة. ناس باغيين العيش الكريم، الناس قاتلهم البرد، كتلقى بنادم في المدينة ومغطي وكذا وهادو كيعاني، كيقول لك البرد عباد الله. وطل ليا ليه تشوف اصاحبي، طل ليا ليه تشوف شنو واقع، طل ليا تشوف الناس اللي كيضرب عندهم الثلج، طل ليا تشوف الجريحه. الا كتسمعوا الجريحه ما تعرفوهاش، قليل اللي غيعرف الجريحه، الا مشى عاش فيها غيعرف شنو هي الجريحه، راه ما يحس بالمزود غير اللي مضروب به. كنتمنى ما نبقاوش نكبروا الامور بهذه الطريقة هذه اللي غنعطيوها واحد الصورة خايبة. السيد يلاه بدا كيطلع، السيد عنده ارقام، السيد شوف كيفاش دار ليهم، كيفاش ما دارش لهم، ما شغلناش شنو كيقول كذا، حنا عارفينه كيفاش على بزاف ديال المغاربة وكيتفرجوا فيه الامازيغ وكيتفرجوا فيه ريافه وكيتفرجوا. انا والله ما كندافع عليه، انا متفق ان الانسان خاصو يرد البال في الهضرة ديالو، ومن مورا كل غلط.